نرفيتوني. درت لكم البارح reel مع اطفالي الاحباء، مع شهد، bon ما كاش فيها تا شهد، تالين، جود ورشاد. اللي مازال ما راح شاف ال reel ودار لهم قلب ولا كتب لهم كاش commentaire شباب، نزعف عليه. فهمتوا كيفاش نزعف عليه؟ Mes amours، ما نسيتكمش le tirage au sort. هام ليك les cadeaux وين راهم؟ ما درتوش parce que j'étais très très malade. دوك نديره لكم. وما تنساوش باللي هاد le mois كاع، même le mois de septembre، à chaque fois راني رايحة نربحكم des cadeaux، que ce soit من عندي ولا من عند ناس واحد اخرين، des collaborateurs. كيما شفتوا درت من عند FLC Parfum، ربحوا خمسه. هاد السمانه ان شاء الله راح ندير مع Jouvencine تاني. Jouvencine دخلوا عندها تشوفوا عندها des produits بزاف هايلين. ندير لكم انا كاينه un concours تاني تاع مازال جاي تاع une autre marque واحدة اخرى. Donc restez branchés s'il vous plaît. ما رانيش راح نقول لكم السمانه الجاية نديرو، السمانه اللي موراها. Surtout les cadeaux ديالي انايا، انا رايحة نولي نخير vraiment من الناس اللي رياجيو هكا بلا ما ندوموندي لهم، d'accord؟ وشنو كانت كاين تاني؟ وكاين d'autres concours اللي رايحين يكونوا يديبونديو من les stories. Donc par exemple ندير حاجه، صافي 3 ايام نسقسيكم عليها، اللي ريبوندي صح.